الوضع اللي احنا عايشين فيه من اللي انا جيت لهنا انا كنت في تونس جيت عام 2008 بعد الثورة قلنا معناها تتحسن الوضع شوية طلبنا المسؤولين شكينا عملنا عالباج هبطنا عالباج فيسبوك صورنا ما فاما حتى حل جايوا بحذين سيد الوالي سيد المعتمد عاينوا البلاسة قالوا لي هو وضع كيريثي ومزري لكن ما عملونا حتى شيء عاودنا شكينا قدمنا دوسيمتاعنا للبلدية سوسا كيف كيف ما فاما حتى تحسن معناها بالحق وضع كيريثي على الاخر اخذت انفكسيون من الماء هذية ومن الروايح هذية زي ميلي كيف كيف فارد جمعة انا ويه سكنا مبعاظنا دونك معناها بالحق وضع كيريثي على الاخر حتى احنا من ابسط حقوقنا اننا نخدم في بلاسة نظيفة ابسط حق هذي على الموظف شركة تونسية الملاحة شركة معروفة برشا معناها ضم الساحل الكل معناها الحرفين متاع الساحل الكل معناها ما يعجبش مواطنين بالخارج يجيوا يشوفوا شيء ذايا اه الاجانب يعلقوا يوميا وين يجيوا يعلقوا كيفاش تخد كيفاش الستين موجودة في موقع كما هكا كيفاش احنا نتعديو كيفاش نواقفوا كرهبنا كيفاش معناها الشيء هذي موجود في عام 2020 في تونس في قلب سوسا في باب حر احنا بش أقول لكم اليوم على الاستياصون اللي قاعدين نعيشوا فيها كم قاعدين نتراو بعينيكم عنا العمارة هذي ما شاء الله فيها اربع عائلات يعيشوا كل اربع عائلات لهنا معناها في جيس ميزيب واحد بارك الميزيب هذيك جيس كي سب لوتا حشيك النزيسة والماء متاعهم اللي دوشوا بي والي سهليك للبرسونيل متاعهم معناها كل يرجع لنا احنا هكم قاعدين نتراو معناها في الترساج متاعهم كيفاش قاعد راجع لنا لهنا العمار هكترا القراج هذي معناها يربيوا في الكلاب عندك زادة ذوما معناها جيوا قاعد ساعة يسكروا هنا يقعدوا يعملوا معناها بالليل كامل يقعدوا سهرين باحذانا حاصيلوا معناها نهار ليل مهمش في العباد كلام زيت هكتراو زادة معناها قدام زادة حتى يوصل لبعوين بلدي توصل لبعوين بلدي معناها للرامبون غادي كاجيس تولي يتوصل حتى للرامبون وترجع متناجمش تقدم القدام جيس تصل يقول لك خاتيني ما اجتبعتنا لبلاسة ذيها تحسها متروكا مهملينا ما فيمت شايني شنو معنا كيفاش ناخد معنا استياسون هكتراو شنو مش نحكي لك اخر معنا الفيرين ما شاء الله معنا قولش عني عايشة معنا في الليل في النهار كيف كيف زادة عندك هكترا معنا ماجيش ينظف وجملة لهنا وسخم طيش الماء زادة كيف كيف حكيت عليه زميلتي معنا قبل شوية شنو مش نحكي لك اخر ما شاء الله معنا بلاصة عايش ببالة زادة كيف كيف تقعد غاديك بثلاثة أربعة شهور ميتافتلا حد حشيك العمارة كالطيش لو سخم بتاحها مري فات في العيد الكبير طيش الجلود والواحد قاعدوا غاديك الليين عملوا المشاء الله الريحة ما نحكي لك اشي ليجي خلش عالينا عادنا ميت باشنا واخر مش نحكي لك معنا زادة المطر كتصب لهنا دي والي وكما عاشنا جميع عدي برشة حاجات